ابوي انا طلعت اجيب معطر الارضيات، فالزلمه بيحكي لي يلا ابوي، عشان الزلمه قال لي شوف ابوك بده. محمد ليش في مش فاهم عليك انا يابا. طلعت اجيب من المعطر فحكى لي خلي ابوك زلمه ليش الرساله بتطولش، مقطوعه رسالتك، شو بده مني هو؟ يا ابوي هاي الرساله كيف بتطولش؟ انت اللي قلت له بدك. ولك بدي ايش؟ ولك الرساله تبعتك بتنقطع فورا، بتعطيش تفاصيل. شو بدي؟ شو بدي؟ بدنا بعطر ارضيات، وعطيتك ليره ونص، شو في؟ بدناش شيء ثاني. انت حاكي للزلمه هاي طلعت معاه، حكي له انت اللي بدك. بدي ايش يا محمد؟ ما رسالتك بتكملش يابا، رسالتك ما بتكمل. بدي ايش؟ بدي ايش؟ فاهمني؟ بدي ايش؟ يا ابوي كيف انا عندي الصوت كامل، هي الرساله كامله، بحكي لك انت اللي حكي له بدك تعطينا. يابا قسما بالله ما رسالتك ما بتكمل يابا، انت كل مره بتقول لي بدك تعطيه بدك وبتقطع، بدك تعطيه بدك، وهذه الرساله بتخلص. مش فاهم بالضبط شو بدك اياه. طب انت اسال امي شو بدها تعطيها ضاك. يلا بسرعه يابا، بسرعه بسرعه، لان هيني مع الزلمه. امك بتحكي ما بدها اشي، سالتها ما بدها اشي. طب انت ليش حكي له بدك تعطيه؟ يا ابن الحلال شو بدي اعطيه يا زلمه؟ شو بدي اعطيه؟ شو بدي اعطيه يا ابن الحلال؟ ايش بدي اعطيه؟ بديش اعطيه شيء، بدناش شيء منه، خلص اخذنا الارضيات، خلص ما بدنا شيء. انا شو اعمل مع الزلمه؟ انت حكي له بدك تعطيه. يلا يابا بسرعه، لان انا نزلت على الحاره اللي تحت الزلمه. ولا خليه يلف عندي على باب الدار، خليه يلف عندي على باب الدار. شو بدي؟ شو قلت له؟ انا ما حكيت له شيء ولا عملت له شيء، ما قلت له ولا شيء، خليه يجي على باب الدار اشوف. يابا ما بزبط، ما بزبط الزلمه يجي، انت بدك تعطيه. ده انا عم ابوك بكندره، ولك رسالتك بتكملش، كلامك مقطوع، مش فاهم بالضبط شو بده، مش فاهم شو بده. يابا يعني انتوا بتوصوه بتحكوا له بدك تعطوه، يعني شو احكي له انا هسه؟ شو كيف ابوي الرساله كامله عندي هي الصوت؟ يا ابن الكلب احنا ليش وصلنا؟ عليش وصلنا؟ معطي ارضيات وجبنا معطي ارضيات بس، ما وصل على شيء غير هيك. طب هيني جاي اخذ حط لي اياها على باب الدار لان هيني يا ابوي يلا انت طالب 5 من محمد طالبين 5 ايش؟ 5 ايش طالبين احنا؟ 5 ايش؟ هي عملية احتيال نصب، يعني هي نصب ولا كيف؟ شو الخمسة طلبناها؟ شو الخمسة طالبين؟ انت حكي له بكره انه يجي على بدك اياهم ولا لا؟ لانه ما فيش الا 4، في واحد. ولك 4 ايش؟ 4 ايش؟ 4 ايش؟ ولك مش مفهوم رسالتك، بتقطع الرسالة تبعتك، قاعد تقطع عندي، مش فاهم شو الموضوع كله انا. ابوي خلص هيني مروح على البيت وجبت معي ال4، حكيت له بعدين ابوي بحاسبك عليهم. بدنا عم ابوك على ابوه، ولك انا ولك انا شو حكيت له؟ ولك انا شو وعدته؟ ولك شو ما ولك احنا ما بنعرفه، ولك روح غور، روح غور، غور. يلا يلا انا قربت اصل، يلا ماشي خلص سلام. ابوي انا طلعت اجيب معطر الارضيات، فالزلمه بيحكي لي يلا ابوي، عشان الزلمه قال لي شوف ابوك بده. محمد ليش في مش فاهم عليك انا يابا. طلعت اجيب من المعطر فحكى لي خلي ابوك زلمه ليش الرساله بتطولش، مقطوعه رسالتك، شو بده مني هو؟ يا ابوي هاي الرساله كيف بتطولش؟ انت اللي قلت له بدك. ولك بدي ايش؟ ولك الرساله تبعتك بتنقطع فورا، بتعطيش تفاصيل. شو بدي؟ شو بدي؟ بدنا بعطر ارضيات، وعطيتك ليره ونص، شو في؟ بدناش شيء ثاني. انت حاكي للزلمه هاي طلعت معاه، حكي له انت اللي بدك. بدي ايش يا محمد؟ ما رسالتك بتكملش يابا، رسالتك ما بتكمل. بدي ايش؟ بدي ايش؟ فاهمني؟ بدي ايش؟ يا ابوي كيف انا عندي الصوت كامل، هي الرساله كامله، بحكي لك انت اللي حكي له بدك تعطينا. يابا قسما بالله ما رسالتك ما بتكمل يابا، انت كل مره بتقول لي بدك تعطيه بدك وبتقطع، بدك تعطيه بدك، وهذه الرساله بتخلص. مش فاهم بالضبط شو بدك اياه. طب انت اسال امي شو بدها تعطيها ضاك. يلا بسرعه يابا، بسرعه بسرعه، لان هيني مع الزلمه. امك بتحكي ما بدها شيء، سالتها ما بدها شيء. طب انت ليش حكي له بدك تعطيه؟ يا ابن الحلال شو بدي اعطيه يا زلمه؟ شو بدي اعطيه؟ شو بدي اعطيه يا ابن الحلال؟ ايش بدي اعطيه؟ بديش اعطيه شيء، بدناش شيء منه، خلص اخذنا الارضيات، خلص ما بدنا شيء. انا شو اعمل مع الزلمه؟ انت حكي له بدك تعطيه. يلا يابا بسرعه، لان انا نزلت على الحاره اللي تحت الزلمه. ولا خليه يلف عندي على باب الدار، خليه يلف عندي على باب الدار. شو بدي؟ شو قلت له؟ انا ما حكيت له شيء ولا عملت له شيء، ما قلت له ولا شيء، خليه يجي على باب الدار اشوف. يابا ما بزبط، ما بزبط الزلمة يجي، انت بدك تعطي. ده انا عم ابوك بكندره، ولك رسالتك بتكملش، كلامك مقطوع، مش فاهم بالضبط شو بده، مش فاهم شو بده. يابا يعني انتوا بتوصوه بتحكوا له بدك تعطيه، يعني شو احكي له انا هسه؟ شو كيف ابوي الرسالة كاملة عندي هي السلطة؟ يا ابن الكلب، احنا ليش وصلنا؟ عليش وصلنا؟ معطي ارضيات وجبنا معطي ارضيات بس، ما وصل على شيء غير هيك. طب هيني جاي اخذ حط لي اياها على باب الدار لان هيني يا ابوي يلا انت طالب 5 من محمد، طالبين 5 ايش؟ 5 ايش طالبين احنا؟ 5 ايش؟ هي عملية احتيال نصب، يعني هي نصب ولا كيف؟ شو ال5 طلبناها؟ شو ال5 طالبين؟ انت حكي له بكره انه يجي على بدك اياهم ولا لا؟ لانه ما فيش الا 4. في واحد. ولك 4 ايش؟ 4 ايش؟ 4 ايش؟ ولك مش مفهوم رسالتك، بتقطع الرسالة تبعتك، قاعد تقطع عندي، مش فاهم شو الموضوع كله انا. ابوي خلص هيني مروح على البيت وجبت معي ال4، حكيت له بعدين ابوي بحاسبك عليهم. بدنا عن ابوك على ابوه، ولك انا ولك انا شو حكيت له؟ ولك انا شو وعدته؟ ولك شو ما ولك احنا ما بنعرفه، ولك روح غور، روح غور، غور. يلا يلا انا قربت اصل، يلا ماشي خلص سلام.